هاد الايام شنو خاصكم ديروا؟ سمعوا مزيان الله يرضي عليكم. اليوم شنو؟ 1 ابريل، دابا تقريبا 22 في رمضان. شنو خاصكم ديروا باش ما ترجعش عليكم الله يسر الخطوره؟ المهم حطيت لكم وصفات، حطيت لكم طرق. كاين اللي كيجي صعيب، كاين اللي كيجي ساهل. سبحان الله العظيم، كل شخص وكيفو. يا راه كلشي ساهل، كلشي ساهل. انا غنعطيكم الطريقة باش الحمد لله الامور تبقى مقاده وما يرجعوش عليكم العوارض. اللي بغى يتواصل معنا بعدا 06 00 29 20 20، هذا هو الرقم 06 00 29 20 20 06 49. ما بقيناش كنتواصلوا فيه، راه عاوتاني ضربوا لي النمرة عاوتاني في الصباح. المهم 06 00 29 20 20، حنا علمناكم. واللي بغى يرسل في شي حاجة يرسل في cellule service. انا كنعاود نعلمكم cellule service، ما يرسلش ليا في الشخصي ديالي نهائيا. ميرا اجي، ميرا اجي، اجي زيد. مالك مال ماما، مالك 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 مقلقة؟ لا ميرا هي كدلع عليا. اجي شوفوك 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 اخواني واخواتي. اجي هاي ميرا، شوف فيه شوف فيه. هاي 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 اشنو هاي شنو؟ ميرا مو لساني ايش يقول؟ عارف سميتها ميرا. اميرة يقول لك سميتها ميرا، راه عزيزة ميرا. المهم اللي بغى يتواصل معنا 06 00 29 20 20. ياك ميرا نعطيهم الطريقة ديالك ولا نعطيهم الطريقة ديالي؟ قولي الطريقة ديالك فيها البسالة انت بلاش. عندنا غناخدو المسك، المسك البيض ساهل، هاد العطار غتشريه. هذاك المسك كتجيبو كتقرا عليه ان شاء الله سورة ياسين، سورة الصافات، سورة النور، سورة النجم، سورة الملك، وكتبقى دان فيه الجسد ديالك كله، الجسد ديالك كله كدانو من التحت حتى للفوق. صافي ان شاء الله وابشر خير. يلاه ساهله هادي. عاود سير قولي عاوتاني صعيبة، صعيبة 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 صعيبة. غنولي نعطيكم الماء بوحدو. ياك اميره امير صحيح. غير الله يرضي عليكم cellule service هو فاش ترسلوا الناس ديال الجالية غادي نفاجئكم ان شاء الله. الناس اللي مساكن ما كيوصلهمش العشوب والكحول ان شاء الله واحد المفاجاة قريبه ان شاء الله نقدر نعلنها اليوم. الناس ديال العشوب الله يجازيكم بخير، تكيسوا واحدة من demande ديالها 20 30 sachets. لا لا كل واحد ياخذ حقه ان شاء الله، راه مازال الخير. ايضا النمرة هي 06 00 29 20 20. امير ايش ايش سيدي سيدي لدون شنو تقراي انت ولا شنو؟ ها؟ قال لك قال لك المشاش، قال لك المشاش، قال لك المشاش، قال لك يديروا الشياطين. يا ويلي يا ويلي، هذا الفيديو ديال المشاش هذاك راه عرقها كبسة، هذاك السعودي عرقها كبسة وبدا كينيش. قال لك كل سنة عندك فيها 5000 شيطان. مشكل القطط راه من افضل الاشياء تربيهم في الدار، افضل شيء وتربي مشه في الدار، مش مشه في الدار افضل شيء. حتى في الجانب الروحي مزيانين، من بعد نشرح لكم علاش.